إذا السلام عليكم أصدقائي، نكملوا الفيديو على الفورماسيون موس. إذا الوورد، إذا وقفنا عند السؤال رقم 4، ندوزو السؤال رقم 5. إذا سؤال مباشرة، يعني بلا ما نطولو باش نحاولوا نسرعوا شوية في هاد الأسئلة. إذا تكست اون طابلو، إذا عطانا غوشيرش بوم، إذا نمشيو غوشيرش افونسي. يعني هاي ديجا دايرها، انت ما عندكش تكتب بام هنا ودير غوشيرش سويفون وغتعطيك هنا. اذا عطاتنا هنا حتى غتنزلك مباشرة لعند هاد المعلومات. قالك كونفيرتي او طابلو، يعني هاد الشي خاصك كونفيرتيه ليا لواحد طابلو. اذا اش غنديرو؟ سيليكسيون هي الاولى، سيليكسيون، ثم غنديرو انسيري طابلو، كونفيرتير لو طابلو ان تكست. اذا هنا خاص يطلع لك 3/7، وهنا دير اجوستي او كونتيني، وهنا عطيناهما فيرغيل يعني بين هاد الكلمات. اذا هاد فيرغيل هي اللي غادي يجي في بلاصتها يعني لا لين ديال الجدول. اذا نجي ندير فيرغيل هنا، اللي ما عندوش يكتب فيرغيل بالكلافي هنا دير اوت ويكتب فيرغيل ودير اوكي مباشرة. اذا ها هي عطاتك هاد التكست دارتو لنا في هاد الجدول. ثم مباشرة فتحوا لينا جوج نافذات، كرياسيون و ديسبوزيسيون. غادي ننزلو السؤال رقم 2. قالتلك سؤال ا بي سي جاوبنا عليهم. سؤال دي، اذا ستيل دو طابلو، قالت لينا بغاو ستيل دو طابلو. غير بغا عفوا، غير 4 اسونتياسيون 6. اذا غادي نجيو هاد ستيل طابلو ونقلبوا على داكشي اللي طالبين لينا ستيل 4. اذا هادي كتعنينا في هاد ستيل كنقلبوا على اذا الطابلو اللي طالبين لنا. اذا نجيو نقلبوا هنا غير 4 نقلبوا، اذا هي هادي 6. اذا نضغطوا هكا ثم ندوزو. اذا هذا هو الجواب ديال السؤال رقم 5 وصافي. اذا يعني نحيدو السيليكسيون ديالنا عادي ونمشيو طابلو ان تكست، طابلو سيتي او ديسي دو تيتر. يعني قالك اذا بعد ما نسالي هاد سميتو ندورو مباشرة سؤال رقم 6، طابلو سيتي او دوسي دو تيتر برودكسيون دي بي. اذا هنا نمشيو للجدول اللي بعنوان، العنوان ديال هاد الجدول برودكسيون دي بون بار بيي. اش قالنا نديرو ليه؟ قلنا كونفيرتير ان تكست، يعني هاد الجدول نكونفيرتيو في تكست. اذا اول حاجه كنديرو سيليكسيوني، يعني دائما كتطلع لكم هادي راه كتسيليكسيوني الجدول كامل. كاين بعض تقول لنا ثاني هاد جوج نوافذ. اذا كرياسيون ديسبوزيسيون، نجيو لديسبوزيسيون غادي نلقاو كونفيرتير ان تكست، كليكيو على هكا. طالبين منا سيباراتور بوين فيرغيل، نمشيو لهنا كليكيو على بوين فيرغيل نديرو اوكي. اذا هو رجع لينا الجدول الى يعني تكست. ثم ندوز مباشرة سؤال رقم 7. يعني في هذا السؤال طلبوا منا اننا نمشيو للعنوان ديال اناناس اللي هو لتحت، لي بيس اللي كاينين فيه نردوهم على شكل اناناس. اذا كنجيو لهاد لي بيس كنماركيوهم هكا، كنمشي لبيس، عفوا كنماركيوهم هكا، نمشيو لهاد السهم قال لك ردوا من بيس اناناس. اذا انا ديجا عندي، اذا غادي نحاول ندير لكم الطريقه كيفاش درتها باش وصلت اليوم. ندير ديفينير ان بيس، نمشيو ايماج ترافاي اورس كونيكسيون، نمشيو دوكيمون، نختار الصوره اناناس اللي عاطيني هنا، ندير لها انسيري اوكي. اذا هاني حصلت عليهم هنا ديال الاناناس. نحاولوا نديرو ليهم شويه كبيره باش يبانو. اذا هاني درت بيس اناناس. ندوزو مباشرة السؤال رقم 8، يعني كنسرع شوية باش نحاولو نافونسيو.
insérer le texte à partir du fichier orange docs. إذا هنا غنمشيو عند le titre orange إذا هو هذا، نحطو الكيرسور هنا انسيري ابارتيغ دي فيشي اورانج دوكس. انا قلنا لك اجوتي واحد لو تكست اللي كاين عندنا في الدوكيمون سميتو اورانج. دوكس كتعني يعني النوعيه ديال الفيش، واش باوربوينت ولا وورد. اذا دوك كتعني وورد. نمشيو لعند انسيري، نشوفو ان اوبجي ونديرو تكست دان فيشي، ونجيو هنا ونقلبو على يعني هذاك الدوك اللي بعنوان اورانج، هو هذا. نديرو هكا سيليكسيوني وانسيري. اذا ها هو عطانا هاد يعني هاد النص هنا. ندوزو مباشرة، قالك تيتر ان و تيتر فخوي. اذا نمشيو عند لو تيتر اللي هو فخوي. تيتر هو فخوي فخوي. اذا كاين نديرو ليه تيتر ان. اذا فخوي نديرو ليه تيتر ان. عفوا نمشيو فخوي تيتر ان هكا. دائما كنسيليكسيوني باش نحصل على يعني داكشي اللي بغيت. تيتر دو غنديروه، تيتر دو غنديرو فيه بوم اورانج فريز، يعني كاع جميع هادوك يعني العناوين اللي بقاو عندي، ونزل يعني في السيليكسيون. غادي نوريكم هاد السيليكسيون اللي ساهل. اذا عندي غادي نسيليكسيوني اورانج هكا، ونورك بصبعي على كونترول، نبقى شاد كونترول وانا هابط، وكنسيليكسيوني واحد تبع واحد، كنسيليكسيونيهم هكا حتى نكملهم كاملين، ونبقى يعني كونترول نبقى ضاغط عليها بيدي، ما نحيدش كونترول. دائما كونترول يبقى صبعي ضاغط على كونترول، وانا كنسيليكسيوني حتى نكمل السيليكسيون حتى لتحت. اذا هنا كاين حتى هي السيليكسيون ديالهم. اذا نعاود نطلعو منهم باش نتاكدو بلي سيليكسيوني كلهم سيليكسيوني، ونجي نديرو ليهم تيتر دو. اذا هما جاونا في تيتر دو. واضح. اذا جاو وقالك موديفي لو ستيل دو تيتر دو. اذا نخليهم سيليكسيونيو. اذا نضغط هنا نخليهم سيليكسيوني، نجي لهاد الايقونه نضغط. اذا نمشي عند تيتر دو هو هذا، وندير موديفي ستيل. اذا نديرو ليه موديفي. اذا نبغى هنا يعني لا فورم تكون لا فورم تكون كاليبري، نديرو هنا هي كاليبري، يعني نبغى في الحجم 16 ولا 16. نبغى في اللون فيغ، شو فيغ. اذا هاك درنا فيغ. بغاو في يعني 12 تي تي سي ابخي، يعني هنا في هذه في الباراغراف كنمشي لفورما، نمشي لباراغراف، نجي هنا وندير ليه 12. اوكي نعاود اوكي. هنا راني حصلت على الشيء اللي طلبوا مني كامل.